شلونكم؟ إن شاء الله زينين. حتحدث عن writing section مالت IELTS، لأن واحد من أكثر الأسئلة اللي انسألت عليها بالصفحة هو كيفية كتابة مقال IELTS. أكو مقالين بالIELTS، الأول مدة 20 دقيقة والثاني مدة 40 دقيقة، المجموع الكلي 60 دقيقة. المقال الأول تكتب بحدود 150 كلمة، المقال الثاني 251 كلمة أقصى شيء. شنو هذول المقالين؟ حتحدث عن المقال الأول للتوضيح، لأن إذا أتحدث عن مقالين راح الفيديو يصير طويل وما حد راح يشوفه. المقال الأول هو مقال نوعا ما بسيط. الهدف من المقال الأول هو التالي، حسب موقع الآيلتس نفسه يقول لك أنه المقال الأول يريد يكتشف أنه do you write properly? Do you organize your thoughts properly? And do you use a wide range of vocabulary and grammar properly؟ يعني تقدر تكتب بصورة متسلسلة، تقدر ترتب الأفكار بصورة متسلسلة، وتقدر تحكي باستعمال مدى أوسع وواسع من المفردات والقواعد. هذه الأهداف الثلاثة المرسومة لك بالمقال الأول والثاني. مثل ما ذكرت حتحدث عن المقال الأول. المقال الأول ينعرض لك واحد من 4 أشياء B، شوفها قدامك، مثلا graph, table, chart or a diagram، واحد من هذول الأربعة اللي ذكرتهم. بعدين راح يطلب من عندك التالي: شرح توضيحي باستعمال أفكارك لهذا الدايجرام أو chart أو التيبل اللي واضح قدامك. كل سؤال طبعا من الأسئلة مالت الآيلتس يكون مختلف عن السنة السابقة وعن الامتحان السابق، فلا تتصور أنه أنت حفظت هذا الشارت هو نفس اللي راح يجي بالامتحان، مو بالضروري هو نفس اللي راح يجي بالامتحان، لكن الفكرة شنو؟ يا اما chart, diagram, table أو graph، واحد من هذول الأربعة حيجي فأنت راح تشرحه. فخلينا ناخذ نموذج توضيحي موجود بالويب سايت مالتهم، لأنه ضروري تعرف شنو هذا وشلون تحكي عليه. فراح يطلع لك شيء مثل هذا، يوضح لك عدد المسافرين بالمترو مال لندن من هذه الساعة لهذه الساعة والعدد. فالعمود vertical يوضح لك عدد المسافرين بالمئات، والعمود الأفقي اللي هو horizontal يوضح لك عدد يعني الساعات، يعني الساعات من هذه الساعة 6 ساعة 7 بها هالقد. وهذا الشارت الخط البياني صاعد نازل صاعد نازل عمود يشوف. فأنت شلون تشرح للطرف المقابل شنو هذا الشارت أو الدايجرام أو الجراف وشنو اللي موجود به وشنو فحوى؟ لازم تحكي بعدد 150 كلمة، 150 كلمة لازم تكتبهم ب 20 دقيقة. فالعدد مالت 20 والعدد مالت 40 دقيقة ينجمع يصير 60 دقيقة اللي هو مدة اختبار رايتنج بالنسبة للآيلتس. فمثل ما تشوف هنا يقول لك بالسؤال التالي: The graph shows underground station passengers numbers in London. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons with relevance. هذا هو منطوق السؤال الخاص بالمقالة اللي هي حجمها 150 كلمة أو ب20 دقيقة، اللي هي المقالة الأولى اللي راح يظهر لك فيها diagram, graph, diagram, table أو chart. بالكتابة كل واحد عنده ستايل مالته. بالكتابة مالتك حتبين حجم أو مدى قراءتك واطلاعك على هواية أمور بالعالم. القراءة هي العنصر الأساسي الرئيسي اللي حيحدد كتابتك جيدة أو لا، أو كتابتك مو جيدة أو جيدة. ليش؟ لأنه كل ما تقرأ أكثر كل ما حتبدي تلاحظ أنماط كتابية جديدة، وهذه الأنماط راح يصير عندك نوع من السيميوليشن والإيميتيشن إلها، راح تكون لك الايدنتيتي أو الجنسية الخاصة بك بالكتابة. فش مهما راح أحكي لك بصراحة ما يكفي إذا قلت لك لازم تقرأ كثير، لازم تقرأ مجلات وجرايد وصحف، لازم تقرأ كتب وقصص قصيرة وقصص طويلة وشورت اساي وارتكلز على الانترنت. وهواية تحدثت بالفيديوهات السابقة على هذا الموضوع، أهمية القراءة بتطوير مهارات الكتابة إلك. لكن حنحاول، المحاولة هي بسيطة جدا، أنه الكتابة أو الحل لهذا السؤال يعتمد على شقين. الشق الأول هو الترتيب
المنطقي لسير الأحداث اللي تصير بالشارت، والترتيب الثاني هو مدى وسع المفردات والقواعد اللي أنت دا تستعملها. فمثل ما دا تشوف خليني أشرح لك على ضوء المثال اللي موجود هنا اللي حالي على هذا الشارت. دا يبدي الجواب لهذا الشارت بالطريقة التالية. The given line graph shows data on the number of underground station passengers of London City from 6 AM till 10 PM. تلاحظ أولا بهذا الفقرة أنه دا يقول لك الخط الغرافي اللي موجود دا يشوفك أو دا يبين لك بيانات على عدد الأندرجراوند ستيشن باسنجرز اللي هم المسافرين بالأندرجراوند of London City from 6 AM till 10 PM. كما هو ملاحظ, as is observed from the graph, the highest number of people use the underground stations of London at 8 AM and 6 PM. طبعا هذا وين؟ هاي انت تشوف الجراف وتشرح عليه، لكن تشرح بطريقة سلسة، تنوع المفردات وتنوع القواعد. أنا عجبتني جملة as is observed from the graph. هذه عجبتني الجملة لأن بها تنوع ودالة على أنه الكتابة مالتك بها حبكة قوية. طبعا هو راح يسأل شلون أنا أطور كتابتي، فنرجع المهارات الكتابية لازم تتطور بالقراءة، ولازم تتعود على قراءة نماذج محصلة تسعى بالكتابة وتحاول تسوي لها imitation أو محاكاة. هذا أقصر طريق. الطريق الأطول تروح تاخذ كتاب مال تطوير مهارات الكتابة الأكاديمية وتتعلم عليه. شوف بوردو أول هماتين. عادة الجواب لهذا الجزء يعني أقترح عليك تكون 3 فقرات. فقرة قصيرة اللي هي الأولى، فقرة البادي اللي هي الهيكل الرئيسي، وفقرة الملخص. الملخص تعيد صياغة اللي قلته بالبداية بس بصورة مختلفة مثل ما راح أوضح لكم بالمثال التالي. نكمل. At 6 AM, around 100 underground passengers can be found at the stations, and this number increases seamlessly. تلاحظ شلون دا يستعمل كلمة seamlessly هنا until 8 AM, when the passengers number reaches to 400. After 8, the number declines steadily. فدا يستعمل كلمة steadily. دا تشوف أكو تنوع. بالبداية قاعد seamlessly هسه steadily until 10 AM, when it reaches around 180. تعود على منو؟ اسأل نفسك هذا السؤال وحاول تسترجع الفقرة حتى تلقاه. The number keeps fluctuating. كلمة fluctuating كلمة ممتازة جدا تستعملها حتى تدل على أنه عندك تنوع vocabulary قوي until 4 PM. And on an average they يستعمل هنا on an average اللي هي prepositional adverbial phrase. 200 passengers can be observed during this period. طبعا هو can be observed ما يقول I observe، يقول can be observed اللي هي حالة ال passive voice اللي موجودة اللي دا يستعملها حاليا، حالة passive voice. فلازم تستعمل passive voice اللي هو ضمن category مالت diversity of grammar. After 4 PM, the passengers number increases and reaches at 380 at around 6 PM. طبعا دا يفصل، بس هنا اكو ملاحظة at around 6 PM ما خلى نقطة وصل بالفقرة اللي قبلها، فهذه ملاحظة شوي سلبية على هاي الفقرة. دا أحسها مو كلش مترابطة، لكن بسبب عدد الكلمات محدودية الكلمات فأعتقد الكاتب اضطر يقلل عدد الكلمات اللي موجودة باستعمال ظروف الكونكتنج تولز هنا حتى يقلل من المفردات ويعتمد على المفردات اللي بها هيكلية رئيسية ودالة قوية. After 6 PM, the passengers number decreases, that show decreases, with some fluctuations until 10 PM. هنا نستعمل fluctuations. بالبداية استعملها fluctuating اللي هو gerund noun. هنا fluctuations اللي هو noun in plural case until 10 PM. بعدين نشوف ده ينتقل حط period وانتقل in summary بالملخص أو باختصار. The highest number of passengers of London Underground station can be found in the stations during the office going and office leaving time in a day. تلاحظ هنا اختصر الشارت دا يقول لك انه من الملاحظ انه اعلى نسبة هي النسبة اللي دا يروحون الموظفين ودا يرجعون، اللي هو مسألة منطقية لانه الناس هو دا تروح للعمل فدا يصير لود على الباسنجر Underground station.
ودا يصير لود من دا يرجعون. بس شلون الطريقه اللي طرح بيها مثل ما دا تشوفها بالمقاله الحاليه هذه، دا تلاحظ الطريقه السلسه جدا اللي هي سلسه اللي انتقل بيها بطرح الافكار. اتدرب على هذا النموذج، حاول تلقي اسئله مقاربه لهذا النموذج وتدرب عليها. حاول تكتب 4 5 6 مسودات. حصول على نقطه 9 بالايلتس بالرايتنج مو عمليه سهله، لكن هذا الجزء الاهم الصعب بالمقاله مالت الايلتس اللي هو مدته 20 دقيقه. ذاك الجزء اسهل بصراحه، يعني من رايي الخاص هذا اصعب لانه بيتشارت واحنا ما متعودين نشرح تشارت. فشرحت لك اياه، اذا ما فهمته اسالني سؤال حتى نحاول نتبادل الاراء واحاول انطيك فكره اخرى او من منظور اخر. انا ما اشوف المنظار للقراءه والكتابه بس من 1 درجه، من اصل 360 درجه. فانت كل ما تنطيني افكار اخرى كل ما احاول اقرب لك الصوره واساعدك اكثر حتى تنجح وتحصل على 9 بعون الله. ربي يحفظكم.